كلشي الناس كاع كبرنا حنا بالخضره رخيصه، فهمتيني؟ ارخص حاجة عندنا هي البطاطا، كتلقى الكوكوط عامرة بالبطاطا. باش الناس، الشعب كاع، عامة الشعب، دابا البطاطا كتحط عليها يديك بحال حطيتي على البنان. الهدف الرئيسي اللي عندنا حنا à part التجارة هو الفلاح، انه كيفاش رجع لنا المنتوج الفلاحي المغربي رجع كما كان. حنا عشنا فهمتيني، الخضرة ميسوره الحال. الانسان كتمشي للسوق تلقى خضره، بطاطا دايرة 30 ريال، 24 ريال. بالنسبة للحل الناجع للفلاح دابا حاليا، في المشاكل اللي كنلقاوها حاليا مع الفلاح هو اليد العامله. راينا ان المكننه هو الحل الوحيد الناجع. بالنسبة للمكننات هادو، هذا هو هذا العبار الصغير اللي تيقولوا له الفلاحة تيقولوا خط واحد، فهمتي، ديال 90. كاين هاد الجوجات هادو هما ديال الخط واحد ديال 90. هادي تعطيك المردوديه اولا، ياك، وتتهنيك بالنسبة للوقت، فهمتي، الوقت عندك وماديا ومعنويا في نفس الوقت، فهمتيني. يعني انت الرابح الاول هو الفلاح. بالنسبة لهذا الماكينة هذه، يعني الخدمة ديال 8 ديال الخدامة تتعوض 8 الخدامة في ان واحد. الخدمة اللي يديروها 8 ديال الخدامة كديرها ماكينة واحده. هذا هو الحل الناجع بالنسبة للفلاح، فهمتيني، يعني كتهنيك من الخدام بهذا المعنى. حتى المردوديه ديالها ماديا كطيح لك بقل، le coût كيطيح بقل من الثمن ديال الخدام، والانتاج ديالها اكثر من ديال الخدام. de toute façon راه الانسان راه رابح 100%، ماشي مليار في المية. الماكينة اللي حطيتيها هذاك هنا غتنفعك وتنفع جارك، فهمتيني. يعني حتى الماكينة ما عندها حتى شي حاجة فيها بالنسبة للخسران ديالها ما كاينش، فهمتيني، zéro perte ما كاينش عندها. حتى بالنسبة شي حاجة لا تخسر لك، راه ما فيهاش شي حاجة اللي غادي تخسر، فهمتيني. بالنسبة لهذه، هذا عبار اخر، هذا الكبير، هذا فيه متر و60. هذه تتهز جوج خطوطه ونفس تراكتور تيجرى جرى لك نفس جوج الخطوطه في اين واحد، فهمتيني، يعني كبر من هذيك الاولى اللي شفنا، فهمتيني. وحتى بالنسبة للعامل هنا، الخدام ديالها كيخدم ب 400 درهم، 350 درهم النهار، وما لقاوش الناس. فقدان يد العاملة ما كاينش. هذا هو المشكل الرئيسي اللي لقاه الفلاح بالنسبة لل génie ديال البطاطا ولا génie حتى ديال البصله او لا في جميع، حتى في génie ديال الزيتون، فهمتيني، لقينا مشكل. الا الحل الوحيد والناجع هي المكننه في هذه الامراض. بالنسبة حتى للثمن ديالها، الثمن ديالها يعني ماشي ثمن في المتناول ديال الفلاح. بالنسبة لهذا، الفلاحة تيقولوا له الرياشه، وهذا اكبر حجم في الرياشه هو هذا، فهمتيني. هذا الرياشه هذا هو الاول اللي تيدوز، كينقيك من دوك les herbes، les mauvaises herbes اللي كاينين، دوك الاعشاب الزائدة اللي كاينه فوق الارض، هذا تينقيها لك، تيدوز هو الاول، فهمتيني. كاين العبار الصغير وكاين عبار كبير، هذا عبار كبير، فهمتيني، هذا ثلاثة الخطوط. بالنسبة لهذا تينقي لك الارض ديالك هي الاولى، عاد باش تدور من موراها تجي الجناية ديال البطاطا. هذه من la récolte، يعني من جن ديال البطاطا direct للصندوق، وكيتريو فيها، كيطلعوا فيها ستة ديال الخدامه. الخدامة تيجلسوا هنا، la récolte كطلع لك من التحت من الارض، هنا تيكونوا واقفين تيتريو البطاطا ديالهم اولا البصله ديالهم اولا داك البطاطا حلوه، فهمتي، تيجنيوها هنا، تيتريو هنا، تجي لهنا، كيكون الفلاح جالس هنا عنده الصندوق ديالو، كيتري البطاطا ديالو، كيجمعها direct ال pick-up لل charge للسوق ان شاء الله.